كاك حاجي السلام عليكم. اتواني بيم بلي هسه شونا دم دقيقه بس يا ربي خاي قورا او فرميس كان بكات هوي اوي كبشيتا بهشتو باقر نسبتي ان شاء الله بهموتا بهموت يا ربي خاي قورا لي تنقبولك ايوا ان شاء الله استا خاي قورا لي من قبولك لبيروسرين شوينن امش بتصادف نیک شتکه که هاتون خوای گوره خوشی ویسون لآسمان و دعوتی کردون سلام سلام كمسك خوای گوره لیتان قبول که یا ربی عليكم أحيب بنايا كرام ومن ذكرهم أنسنا في ظلام ونور لنا بين هذا الأنام سكنتم لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك اللهم لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لك والنعمة يا ربي خواي قورة سلامتك سپاس بو خواي که دیوانداری مالکی کرده حجر أسود حجر أسود للنور مدت يداي نزعت أسرار قلبي وجدت ألقي أساي رباه عفوك إن بسم الله الله أكبر فين من حاجة ولا زكاة نزعت أسرار قلبي وجئت ألقي أسايا وأشتكي طي صدري دربا سحيق العطايا به بدأت ولكن لم أدر ما منتهى لا إله إلا الله والله أكبر أستغفر الله أراك هجرتني هجرا طويلا وما عودتني من قبل ذاك عهدتك لا تطيق الصبر عني وتعصي في ودادي من نهاك أراك هجرتني هجرا طويلا وما عودتني من قبل ذاك عهدتك لا تطيق الصبر عني وتعصي في ودادي من نهاك فكيف تغيرت تلك السجايا ومن هذا الذي عني ثناك ومن هذا الذي عني ثناك ستایش بۆ خی پەروەردگار کە داوەتی ماڵەکەی خۆی کردین هەزاران جار حەمد و سوپاس. فكيف أطيق من روح فكاك وما فارقتني طوعا ولكن دهاك من المنية ما دهاك يعز قاسم برسكنا
هسه إلى خشم مسكنه خشم مسكنه خشم مسكنه أحزان قلبي لا تزول حتى أبشر بالقبول. أحزان قلبي لا تزول حتى أبشر بالقبول. وأرى كتابي باليمين وتقر عيني بالرسول. وأرى كتابي باليمين وتقر عيني بالرسول. أحزان قلبي لا تزول حتى أبشر بالقبول. أحزان قلبي لا